قمة الفخر مش إنك تفتخر بجمال وجهك، قمة الفخر هي لما تفتخر إنك بتملك وجه واحد مش عدة وجوه. شغلتين بدلوا إنه كرامتك بخطر ولازم تنهي العلاقة فوراً. أول علامة هي كترة الكذب، خاصة تحجج بظروف كاذبة ما في إلها أي أساس واقعي. يعني مش إنه كل شخص أوقات عنده ظروف، بس ظروف حقيقية. لكن بتلاحظ إنه الكذب والتبرير والحجج هي دايما بشكل عم يتكرر كتير، والظروف كاذبة مش حقيقية أو مبالغ فيها. تاني شغلة كتير مهمة هي بتحس حالك مش كافي، تحس حالك دايما بدك تدافع عن نفسك أو تبرر نفسك لحتى تكون كافي لهيدا الشخص. بتحس حالك دون المستوى انت وموجود مع هيدا الشخص، مش لأنك دون المستوى، بس لأنه هيدا الشخص هو دون المستوى، لأنه الشخص العظيم هو بخليك تحس حالك عظيم انت ومعه، بينما الشخص الفاشل واللي دون المستوى دايما رح يخليك تحس انك فاشل ودون المستوى لما تكون معه.